السرير كان كله غرقان دم. كنت واقف ببص للمراية بذهول. لحظات بس وسمعت صوت أنفاس حارة من ورايا. وقتها بس عرفت إني وقعت في إيد سفاح، ويمكن شيطان قادر إنه يقتلك ويشرب من دمك كمان. كنت عمال أتفرج في ألبوم الصور بتاع العيلة بكل شهود، ووقعت عيني على صورة أبويا وكان معاه عمي وعمتي. فضلت أتأمل صورة أبويا وعينيا بدأت تلمع بالدموع. الله يرحمك يا بابا. بعدها اتأملت صورة عمي وعمتي اللي ما شفتهمش من 20 سنة كاملين. كنت بتمنى يكونوا عايشين، وبالأخص عمي. عندي إحساس إنه لو موجود هيعوضني عن وجود أبويا، أو حتى هشم فيه ريحة أبويا اللي مات بدون مقدمات. مرة واحدة جيت أرجع الألبوم مكانه، لقيت ورقة صغيرة وقعت منه. مسكتها بهدوء وفتحتها، لقيت مكتوب فيها عنوان بالتفصيل: حوش المقابر الشمالية، معدية النيل، محمود أبو الفتوح الجهيني. استغربت شوية من المكتوب، بس قلت زي بعضه، ورحت عشان اتغدى مع والدتي. وفتحت معاها السيرة وسألتها عن عمي وعمتي وليه مختفيين من 20 سنة. لقيت نظراتها اتغيرت مرة واحدة، وقالت لي انها متعرفش حاجة عنهم من زمن طويل. خلصت اكل وفتحت الورقة وقرأت تاني: محمود ده اسم جدي. هل ده عنوان بيت جدي؟ طب لو رحت هناك هلاقي عمي وعمتي عايشين هناك؟ وليه ابويا فضل مقاطعهم طول السنين الطويلة دي؟ معرفش ليه قررت ان اروح واشوف مين ساكن في المكان ده، ويمكن فعلا الاقي ليا اهل بدل ما انا لوحدي كده انا وامي. وفعلا تاني يوم رحت المدينة وسألت سواق توك توك ازاي اروح منطقة حوش المقابر الشمالية. قال لي ان هروح اركب معدية النيل، ومن هناك هاخد توك توك لمنطقة المقابر. وفعلا وصلني للمعدية، ومنها ركبت التوك توك وقلت له وديني الحوش المقابر. سألني باستغراب وقال لي: رايح لمين في الحوش يا باشا؟ انا رايح لبيت عمي محمود ابو الفتوح الجهيني. لقيته بصلي باستغراب قوي كده وقال لي: رايح بيت الجهيني تعمل ايه يا باشا؟ ده المكان كله منطقة مقطوعة. استغربت كلامه، بس قلت له اصل ده بيت عمي. وطلع بالتوك توك ومشينا في مكان كله أراضي زراعية لمدة نص ساعة. وفي النهاية ظهرت المقابر تسد الطريق. وقف وقال لي: هتمشي في وشك على طول هتلاقي بيت الجهني يا باشا، بس ما تتأخرش هناك لو هتبص على البيت. حسبته وانا مستغرب جدا. مشيت في طريق صغير جدا، وكان عن يميني أراضي زراعية وعلى شمال المقابر. وفي النهاية فعلا وصلت لآخر الطريق وشفت بيت ضخم جدا. لو عايز تتخيل انا شفت ايه، احب اقولك ان بيت دراكولا. شكله كوميدي بالنسبة للبيت ده. البيت كان لونه اسود كئيب، والغربان معششة عليه، وصوتها وصلني مثال حي للبيوت بتاعت افلام الرعب بالظبط. فضلت واقف قدامه وحاسس برهبة. هو ممكن يكون مسكون لحد النهاردة ولا لأ؟ ولو مسكون مين اللي ساكنه دلوقتي؟ فكرت شوية ورحت مخبط على الباب الضخم شوية، واتحركت ستارة الشباك وشفت عينين بتبصلي. حسيت بخوف غريب وفضلت مستني شوية، واتفتح الباب وظهرت واحدة ست عجوزة لابسة اسود وعين من الاتنين بيضة خالص. بصتلي ببرود وقالت بصوت رفيع: عايز ايه؟ انا اصل كنت مطنطة، اصل كنت بسأل على الحاج محمود الجهيني. الحاج محمود مات من زمان، واللي موجود دلوقتي والده عطية وانا بنته سعدية. ابتسمت قوي وقلت لها: ازيك يا عمتي؟ انا وليد ابن اخوكي سعيد الله يرحمه. بصت لي كتير وبعدها بهدوء قالت: ادخل يا وليد. استغربت انها ما رحبتش بيا ولا حسيت بالاهتمام منها، وبدأت اشك ان حصلت حاجة كبيرة بين ابويا وبينهم. هل هي مشكلة ورث ولا الموضوع اكبر من كده؟ دخلت جوه واتأملت البيت اللي عامل زي القصر. كان السقف عالي جدا، والبيت كله مظلم، وريحة عطنة جدا كأن البيت ما تنضفش من شهور طويلة. مفيش لحظات ولقيت راجل عجوز نازل من فوق. اكيد انت عم عطية. ابتسم ابتسامة بسيطة وقال: وانت وليد ابن اخويا سعيد صح؟ جيت احضنه بس صدني بايديه عشان ما احضنوش. حسيت باحراج كبير من الموقف الغريب ده. كلمته بعد ثواني وقلت له:
معلش بقى ما سألتش عنكم طول السنين دي. وقتها اتكلمت عمته وقالت وجاي تفتكرنا دلوقتي ليه؟ الإحراج زاد قوي ولقيت نفسي بتحرك للباب وبقول طب يا عمي ان شاء الله هبقى اجي اطمن عليكم تاني. وقبل ما اوصل للباب سمعته بيقول جهزي الأوضة لوليد يا سعدية عشان ينام فيها. بصيتله باستغراب وحاولت اتحجج بأي حاجة، بس كان مصر ان ابات معاه عشان يوصلني بكرة الصبح بالجرار للمعدية، وده لاني مش هلاقي حاجة توصلني. وللأسف رضخت لكلامهم وطلعت الأوضة اللي عمتي جهزتها، وقبل ما تسيبني بصيتلي بصة مخيفة اوي وقالت مهما تسمع او تشوف ما تطلعش من اوضتك دي خالص. كان وقتها الليل بدأ يدخل علينا، قفلت عليا الباب واتأملت الأوضة. كانت واسعة وكبيرة ونضيفة شوية عن باقي البيت. المخيف ان الأوضة كان فيها شباك كبير ازاز بيطل على المقابر بالظبط، يعني وانا على السرير شايف المقابر كلها من خلال الشباك. شكلها كان رهيب ومقبض جدا، خاصة ان الشمس غابت في الوقت ده وبقت في ظلام كتير قوي على الشواهد. قعدت على السرير بلوم نفسي 1000 مرة ان قررت ازور الناس المجانين دول، غير ان هنام ازاي دلوقتي اصلا؟ الساعة لسه 7 وانا بنام على الساعة 3 على الاقل. مددت شوية والغريب ان حسيت ان عايز انام فعلا، ونمت وشفت في نومي ان في خناقة كبيرة قوي، وعمي اللي شفته ده بيجري ورا عمتي وابويا بيحاول يمسكه بأي طريقة، بس عمي كان ضخم وقوي. لقيته ضرب ابويا بسكينة في ايده ومسك عمته وراح دبحها قدام عينين ابويا. قمت من مكاني مفزوع، قلبي كان بيدق قوي وجسمي كله عرقان وعمال انهج قوي. واول حاجة وقعت عليها عينيا هي المقابر. ضوء القمر كان ظاهرها قوي، كأنك بتبص الأرض الجحيم مش مجرد مقابر. لحظة واحدة وسمعت صوت خطوات برا باب الأوضة. مددت بسرعة وعملت نفسي نايم. لحظات واتفتح الباب وسمعت صوت خطوات بتقرب مني لحد ما وقفت جنب سريري. كنت حاسس بخوف كبير. سمعت وقتها عمي بيهمس شكله نايم، وردت عليه عمتي ايوه نايم يلا بينا. خرجوا من الأوضة وانا جسمي بيتنفض. الناس دي بيعملوا ايه في البيت؟ وغصب عني قمت من مكاني ومشيت بالراحة وخرجت من الأوضة. نزلت براحة على السلم عشان اسمع اي حاجة، ولفت نظري أوضة مفتوحة. دخلتها وفوجئت بالسرير كله غرقان دم بالمعنى الحرفي، وفاكرة ان في لسه حد مدبوح حالا. وقبل ما اتحرك سمعت صوت انفاس حارة ورايا. جسمي كله اتكهرب وبقيت واقف زي المشلول مستني طعنة سكينة او ضربة على دماغي. وفجأة سمعت صوت صريخ كتير قوي. حاولت احدد مكان الصريخ بس معرفتش. الصريخ كان جاي من كل مكان في البيت حرفيا. وبعدها شفت عمتي بتجري فوق وبتصرخ. جريت وراها بس دخلت أوضة ووقف صوت صريخ. ما بقتش فاهم اي حاجة غير اني فتحت باب البيت وجريت لبره، ومن ورايا كنت سامع 1000 صرخة وصرخة. جريت في قلب المقابر وانا بنهج ومش قادر اخد نفسي. لمحت خيالات كتير قوي بس ما وقفتش لحظة واحدة لحد ما خرجت منها ولقيت نفسي وسط الأراضي الزراعية. فضلت الأكتر من ساعة إلا ربع ماشي وانا جسمي كله عرقان ومرعوب، وفي النهاية وصلت للنيل، وهناك لمحت قارب الصيادين اللي بيصطادوا بالليل. شاورتلهم فرجعولي وركبت معاهم. كان راجل طيب وابنه سألني بهدوء مالك يا ابني في ايه؟ انا اصلي كنت في بيت قريب هنا. بيت مين يا ولدي؟ بيت محمود الجهيني. لقيت الراجل ملامحه اتغيرت وقال لازم تجيب شيخ يا ولدي وتطهر البيت ده. ان شاء الله يا حاج. واستدركت الراجل في الكلام واحدة واحدة لحد ما عرفت الكارثة. البيت ده حصلت فيه جريمة قتل. عمي ذبح عمتي لانه كان عنده خلل في عقله، وبعدها قتل نفسه. ومن يومها اهل البيت سابوا البيت ومشيوا منه للابد. ومع مرور الايام بقى البيت ملعب للشياطين. كل ما تيجي جنازة تدفن ميت يسمعوا اصوات غريبة في البيت. حتى اي حد بيحاول يغامر ويروح بيرجع مجنون او ما بيرجعش. كنت هتجنن، يعني اللي انا شفتهم دول عفاريت لعمي وعمتي؟ والحلم اللي شفته ده كان تفسير للي حصل فعلا. بيت زي ده لازم يبقى ملعون، بيت مهجور حصلت فيه جريمة قتل وكمان جنب المقابر. يعني مالها العمار المكان وجن المقابر وقرين القتيلة
ويمكن اللي نجاني منه اني بنتمي للمكان نفسه. والصريخ اللي سمعته يومها كان صريخ اليوم اللي عمي قتل فيه عمتي، بس اللي كنت مستغرب منه هو الدم اللي شفته، وكان واضح انه حديث. وقتها بس حسيت بوجع في رجلي، ولقيت جرح طويل قوي بينزل دم. معرفش ازاي ما حسيتش بيه غير دلوقتي، وازاي نزلت كل الدم ده، وازاي اتنقل للسرير. المهم ان هربت من المكان كله، واقسمت ان مش هرجع له تاني، حتى يوم ما اموت هدفن في مكان تاني. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو وللقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، والى اللقاء.